شبكة اليوتيوب هيك كتير. يعني أنا إنسان عم بقدم محتوى رائع جدا، وعم بعمل مونتاج وتصميم رائع جدا ودقة عالية جدا 1080، ومحتوى رائع وناس في عليه تفاعل كتير يعني لهيدا المحتوى، وأنا إنسان يعني عم أقدم هيدا المحتوى يعني أقسم بالله في ميزان حسناتي يعني، وعم بعمل شيء هيك عم بترك بصمة لآخرتي. يعني الإنسان رح يموت ورح تبقى يعني ذكرياته بس. يعني شركة يوتيوب ما بعرف شو بدي أقول لكم اليوم، يعني بنزل فيديو يعني بجيب 500 مشاهد وأنا عندي مليون متابع. يعني اقسم بالله يعني هيك كثير، اقسم بالله. يعني شو بدها شركة اليوتيوب؟ بدك يعني منتج فيديو على التليفون وروح ادفع عليه مصاري؟ ما راح اعمل هيدا الشيء يعني، وما راح اعمل هيدا الشيء اكيد. من بعد هيدا الفيديو راح يكون في تحسينات، يعني تحسينات ايه يا عالم، والله العظيم راح راسي يعني. اكيد راح يكون في دعم من بعد هيدا الفيديو، راح تتحسن القناة اكيد. وانا يعني املي برب العالمين كتير كبير، وانا انا واثق برب العالمين انه الله راح يعطيني اكثر ما انا راح اطلب اكيد. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. يعني بتمنى الفيديو نال اعجابكم، يعني بتمنى يعني لو الفيديو زعجكم هيدا الفيديو فبتمنى ما تلغي الاشتراك. انا بس عم بطلب من شركة اليوتيوب انه تدعمني فقط، واكيد يعني بس حسسوني يا ناس انه في ناس عايشة معي على القناة. اقسم بالله يعني عندي مليون، عم بنزل فيديو بس 500 مشاهد، إلى اقسم بالله إلى يعني في إنا بالدق المليون متابع وين؟ يا عمي ما بدي أنا مليون مشاهد ولا بدي ملايين اللايكات، أنا بس بدي من الناس تحسسني إنه أنا عايش بين مليون متابع بس. يعني ما بعرف شو بدي أقول لكم، يعني مفروض بس نزل فيديو واحد على اليوتيوب يعني يجيب 5000 مشاهد، 100 تعليق، يعني هذا اللي عايزه أنا. معقول فيديو 500 مشاهد وسبع ثمان تعليقات؟ لا، والمليون وين؟ وبحب أشكر شركة اليوتيوب على تقديم الدرع المليون، شكرا عن جد من كل أعماق قلبي. نشكر الله دائما وأبدا ونشكر الناس. بس أقسم بالله يا شركة يوتيوب أنا زعلان جدا جدا جدا. يعني إذا ضل هيك الأمر يعني أنا يمكن جن، أو يمكن وقف محتواي. يعني نزلت 1800 فيديو، مدري 1700 فيديو، يعني لهون وبس. يعني أنا كنت حابب كفي باليوتيوب، بس أنا أقسم بالله يعني لو ضل هيك الدعم أنا رح أترك اليوتيوب، وأنا عند كلمتي يعني والله. يعني رح نزل فيديو أنا من بعد هيدا الفيديو، لو الفيديو جاب 2000 مشاهد ووصل هذا الفيديو لل 400 like أكيد رح استمر. بس أقسم بالله يعني لو جاب 500 مشاهد ولايكين وخمس تعليقات أكيد يعني لهون وبس. يعني الإنسان بده ناس تشجعه، بده يعني بتمنى بس تكتبوا الحمد لله في التعليقات، بس هيك حسسوني إنه عايش مع ناس يعني، وحسسوني إنه في حياة في هاي القناة الرائعة. وشكرا لكم لمشاهدة هذا الفيديو. لو في حكي يعني أزعجكم فأنا أدعى الكلام عم وجهه لشركة اليوتيوب. يعني عن جد يا شركة يوتيوب، للأسف يعني المحتوى الديني في شركة اليوتيوب أو على أي منصة أجنبية يعني في ضعف جدا جدا جدا. في أحد الأصدقاء لإلي معاذ صيام كان فايت ببرنامج اسمه برنامج كواي، أكيد اسمه برنامج كواي، فطردوه منه لأني محتوى ديني، وهيدا الشيء عن جد زعجني جدا جدا. وشركة اليوتيوب كمان على عند صفحة معاذ صيام يعني في ضعف مشاهدات ما حدا بيتخيله، وبيقدم محتوى رائع جدا، قارئ مميز أقسم بالله. يعني بتمنى من جميع اللي عم يشوف هذا المقطع تفوتوا وتكتبوا معاذ صيام واسمعوا صوته. معقولة هيدا الصوت يعني ينطرد؟ أقسم بالله إنه حرام. يعني وصلنا لدرجة إنه ما بعرف شو بدي أقول لكم. فبتمنى دعمكم لهيدا الشخص ولإلي يعني بنفس الوقت. يعني بتمنى تهتموا شوي بالقرآن الكريم، وعم نقدم رائع يعني محتوى رائع جدا أقسم بالله. يعني أنا مش عم دور على مشاهدات، أنا بس بدي أحس إنه في ناس عم تقدر هيدا المحتوى، يعني عم حسسوني انه عايشين معي بالفيديو مثلا. يعني مليون شخص، معقولة يعني رقم عندي مليون شخص، وفوت على فيديو مدته 4 دقائق 500 مشاهد ب 22 ساعة، اقسم بالله حرام. ما بعرف شو بدي اقول لكم، بتمنى الفيديو يعني ينال اعجابكم، اي نال اعجابكم. يمكن لغيت الاشتراك اكيد، لاني عم اقدم كمان محتوى ديني وطلعت باسلوب شوي عصبي، وانا عم وجه هيدي الرسالة لشركة اليوتيوب. وبشكر جميع الناس، وبتمنى يعني لتثبتوا وجودكم وانتم بتحبوني وبتحبوا القرآن الكريم. بتمنى بس تنزلوا وتكتبوا الحمد لله في بهذا الفيديو، وتحطوا like كي نعلم عدد المسلمين الذين شاهدوا هذا المقطع. ودمتم بخير، إلى اللقاء. ما تنسوا رح نزل فيديو من بعد هيدا الفيديو مدته تقريبا 4 دقايق. لو الفيديو اقسم بالله لو الفيديو ما جاب 1500 او 2000 مشاهد، اقسم بالله لاطلع فيديو واعتزل اليوتيوب. هي اقسم بالله عم اقول لكم.